السلام عليكم متتبعي قناة شيف هاشم سكينة، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. غبرت عليكم بصراحة ما ساليتش نهائيا باش نحط لكم فيديو. كان عندي شوية، كنت مشغولة، ما كانش عندي الوقت باش نمونطي ونحط لكم، ولكن راني جامع لكم واحد le stock ديال les vidéos واعرين. غادي نبداو اليوم بواحد ال menu kids فيه chicken cheeseburger معاه potatoes معاه jus de fraise. وبالنسبة للمنيو ديال les adultes الكبار كان فيه حتى هو chicken cheeseburger مع واحد le dessert ديال mousse au chocolat واللوز. غادي نبداو اول حاجة ب le dessert. بصراحة ما صورت لكمش les détails، ولكن حاولت ما امكن انني نعطيكم فكرة على التحضيرات ديال كل حاجه. فهنا اول حاجة بالنسبة لل dessert كنت درت كيف قلت لكم dessert ديال الشوكولات واللوز. هنايا غادي ندير غناخذ هاد les barquettes هادو transparents، كيدار فيهم شلاضه وكلشي، وحتى ال dessert كيجي فيهم زوين، كيجي dessert مشبع. ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون ديال l'emballage، حيت بزاف الناس تيسولوا على l'emballage منين كناخذوا داكشي. غنحط لكم فيديو ديال l'emballage منين كناخذوا والاثمنه وكلشي. فهنا بالنسبة le dessert كيف قلت لكم خديت les barquettes، غادي ندير كيك ديال الشوكولا، كيك شوكولا عادي كيف ما حضرتوه. انايا هنايا غادي نخلي لكم الرابط ديال الكيك اللي كنخدم به. انا كنخدم بواحد الكيك ما فيهش الطحين، فيه بسكوي، راه déjà حاطاه في la chaîne، biscuit مع البيض مع سنيده مع الكاكاو، كلشي كيتطحن في Moulinex وكيطيب. اسهل كيك ان شاء الله غنحط لكم le lien ديالو، حيت هو راه واخا تقلبوا عليه ما تلقاوش حيت فيديو قديم. غنحط لكم le lien ديالو، وان شاء الله الا جربتوا هذا الكيك غيولي معتمد عندكم. هنايا غادي ناخذ خليط ما بين الشكلاط والزيت واللوز. هذا الفيديو هذا البنات راه مصوراه شحال هادي، صورته مورا راس العام، يعني هاد ال dessert هذا نهار راس العام صوبت هاد le dessert، يعني صوبته بالتحضيرات اللي خدمت بها في la bûche. فالناس اللي تفرجوا في الفيديو ديال les bûches راس العام راه غيعرفوا التحضيرات، يعني بحال قلتو ديك السلعة اللي شاطت ليا خرجت منها dessert. صوبت غير الكيك لان الجنواز ما بقات لياش، وخدمت هنايا خدمت بداك اللي درت ال glaçage ديال الزيت والشوكولات واللوز، وخدمت ب la mousse chocolat حتى هي اللي خدمت بها في la bûche. يعني هنا ال dessert ماشي صوبت لي داكشي اللي بقى ليا من سلعه les bûches، عمرت les barquettes وخليتهم في الفريغو، لانكم راكم عارفين ال dessert هكا ب la mousse glacée وداكشي راه ما كيخسرش. زايد انه راه تباع لا غدلي، يعني ماشي لا غدلي، تباع الاثنين. فراس العام كان السبت، تصاوبوا السبت وتباعوا الاثنين. هنا كيف قلت لكم درت كيك ديال الشوكولا مع طبقه ديال الشكلاط مع الزيت مع اللوز glaçage اللي صاوبنا les bûches، وطبقه ديال la mousse chocolat. شوفوا ليا la mousse chocolat كيفاش كتبان. هنا بانت ليا مزيان هنا لانه بدلت التليفون دابا باش كنصور في التليفون اللي صورت به قبل، لانه هذا كان déchargé وصورت بالاخر، ما عطاونيش les bûches، ما عطاونيش. راه قلتها لكم في الفيديو ديال les bûches، قلت لكم ما عجبنيش التصوير، ما عجبنيش، يعني مباشرة جاو حسن. فهنا بانت la couleur ديال la mousse بحال هكا، يعني التصوير هكا تنظن انه واضح. ردوا عليا قولوا لي في les commentaires كيفاش جاكم التصوير وكيفاش جاكم حتى الصوت. كنظن انه راه واضح مزيان الصوت دابا، ما كاينش مشكل، لانه التليفون الاخر كان عندي فيه مشكل كيف قلت لكم، كان طاح ليا في الدغميره، تخنق ليا ال baffle وتخنق حتى الكاميرا، تزيتات ليا، يعني واخا ديتو مسحوا ليا من التليفونات وداكشي الكاميرا تخسرات، فهمتي، قاصها الزيت ما بقاتش كتصور مزيان. صافي هنايا غادي ندير جوج طبقات من كل حاجة، وغادي نفيني ب la mousse chocolat، غادي نديرها هكا في ال poche، وغادي نبوشي هكا بديك la douille شوية شوية هكا، غير الديكور من الفوق وصافي. ماشي بصراحة dessert ما فيه حتى شي مجهود بالنسبة لي انا، حيت كيف قلت لكم راه السلعة غير بقات غادي تبقى غير غدا، اللهم نصاوبوا منها des desserts. ما صاوبتش بها des bûches زايدين لانه الجنواز ما بقات لياش، فداكشي علاش طلعت كيك هنا خدمت به. صافي هنا بال décoration عندي ال fraise غادي ندير. ربيع ربيع في كل وحيده. انا عندي هنايا ال fraise مخلط مع الشكلاط، غادي يبان لكم ال fraise هكا فيه شي لعيبات كحلين لا يسحبكم مسخ ولا شي حاجه، هذاك راه غير الشكلاطه البنات. صافي غادي ندير ربيع ربيع، واخر حاجة غادي ندير اللوز محمر في الفران هكا. بغيتو تهاشيوه بغيتو تخليوه صاين، انا خليته صاين باش تبان la barquette زعما يبان داك اللوز راه كثير. صافي غادي ندير رشيشه ديال اللوز من الفوق، وها هو le dessert ديالي واجد، ما فيهش نهائيا، يعني simple خفيف وزوين، فيه اللوز، الشوكولا، la mousse chocolat، وخلاص ال fraise راه غير ال décoration. كان هذا هو le dessert. بالنسبة للثمن ديالو البنات 12 درهم. كتسولوني على الاثمنه بشحال ال dessert ديالو، dessert كان الثمن ديالو 12 درهم. صافي هنايا غنجمع les barquettes ديالي نديرهم في الفريغو. دابا غادي نجيو للنهار ديال الاثنين، يعني اللي صوبت فيه الموني. فبالنسبه للموني كيف قلت لكم درت بحال درت منيو واحد، ولكن خدمت به للدراري الصغار والكبار. هنايا غادي ناخذ البطاطا pomme de terre noisette مقسومة على جوج، واللي كبيرة كنقسمها على 4. طلعت فيها الغليه، وغادي ندير ليها بالنسبة للعطريه غادي ندير عندي الملح، غادي ندير التحميره. هنا سبق لي ن partager معكم potatoes، ولكن دايرة marinade في شكل، هذا marinade ساهل فيه غير الملح والتحميره، وغادي نزيد من الفوق واحد الحكة ديال الزعتر. الزعتر ما يكونش مطحون، غير هكا نحكو غير ما بين يديا. صافي غادي ندير الملح، التحميره والزعتر والزيت البلدية. صافي هادشي اللي غادي ندير، نمرمد داكشي وندخلو للفران. في la marinade اللي partagé ت معكم قبل حتى هي بنينه، غير هي فيها بزاف المكونات، فيها sauce soja، فيها الزبده، فيها تومة بودر، حتى هي بنينه. يعني كل مرة تندير نكهة بشكل باش ما تكونش عندي نفس، يعني ما تكونش ديك ال potatoes اللي كنعطي لل client فيها نفس المذاق، كل مرة يكون مذاق في شكل. زائد على ان هذه راه ديال الوليدات، داكشي ما بغيتش نكثر عليهم sauce soja الثومه وداكشي، حيت الوليدات راه اكثرية ما كيبغيوش الثومه. داكشي علاش درت marinade خفيف، الملحة، التحميره، الزعتر وزيت البلدية. ما درت لهم لا زبدة لا زيت رومية لا والو، درت لهم غير زويته بلديه. غادي نمرمد هادشي هكا بيدي، وغادي ندخل لاطه للفران. والبطاطا كيف قلت لكم راه pomme de terre noisette، كتغسل مزيان، تتقطع وكديريها كتطلع فيها الغليه، ماشي كتسلقيها، غير كتطلعي فيها الغليه وحيديها. الطياب ديالها كيطيب في الفران، انت غير كتدخلي ليها شوية ديال الطياب وكتحبسي. صافي غنمرمد البطاطا وندخلها للفران. بالنسبة للبنات كيسولوا واش كتغطيها ولا كتخليها عريانه، ما كنغطيهاش نهائيا، بحال هكا كيف ما هكا غادي نخشيها في الفران، ما نغطيهاش. الدجاج اللي كيتغطى، البطاطا potatoes كتبقى بحال هكا. صافي غادي ندخل اللاطه ديالي الفران، وغادي ندوز نصاوب les burgers الوليدات. هنا خديت الخبز ديال البرجر، درت sauce de fromage، غادي نخلي لكم حتى هي الرابط ديالها، حيت قلتوا لي في les commentaires الا كان شي فيديو déjà حاطه وخدمتي بديك الوصفة خلي لينا le lien نمشيو ليه نيشان. ان شاء الله نحط لكم الروابط ديال كاع هادشي. درت هنا sauce de fromage، درت كريسات ديال الكفتة هنا ديال الدجاج، لان هادشي كان cheese burger ماشي كفته ديال، ماشي بقري، ديال الدجاج، فيها مليحة والبزار وشوية ديال الكمون. هنايا ما درت ليهاش الثومه، فكان خصني ندير ليها الكمون. راكم عارفين الدجاج خصو شوية العطريه، خصو شي عطريه اللي مجهده، يا ثومه يا كمون. غادي ندير كريسات ديال الكفتة هكا نشويهم في مقيله، وغادي نحطهم في les burgers ديالي، وغادي نزيد ال fromage، fromage sandwich cheddar. هادو les burgers ديال الوليدات، ما غادي ندير لا خس لا مطيشه لا حتى شي حاجة، لانه الوليدات اللي عندي كاملين ما كيبغيوش الخس ومطيشه، ما كيبغيوش داكشي خضر زعما، يعني عندك خيزو هكا خيزو محكوك خضار ولا، يعني ما كيبغيوش. حيت انا قبل ما كناخذ هكا les coordonnées الوليدات كنسول شنو كيبغيو وشنو ما كيبغيوش، فالوليدات اللي عندي كاملين متفقين على الخس مطيشه داكشي، ما كيبغيوش داكشي خضر. فدرت لهم هنا غير sauce de fromage والكفته وال fromage cheddar، وغادي نزيد لهم الكيتشوب من الفوق لانه كاملين كيحماقوا على الكيتشوب. صافي غادي نسد les burgers ديالي على هذا الشكل هذا، وغادي نجمعهم لهم. يعني غادي يجيوكم باللي زعما خاويين، ولكن راه هكا تيبغيوهم انا الوليدات، كيبغيوهاش عامرة. وزايد على ان الوليدات عندي راه صغارين، يعني كنظن ان هذه راه كافيه مع potatoes ومع عصير. صافي غادي نجمع les burgers ديالي، غادي هنايا غادي ندخلهم للفران شوية يصهدوا ويدير داك الفرماج شوية يذوب، لانه واخا حطيته فوق الكفتة سخونة وما غاديش يذوب، داك ما غيذوبش مزيان. فغندخلو الفران شوية غير يعرق، يعني الفران تقدري غير تسخنيه طفيه وتخشي فيه les burgers، منها يعرق داك الفرماج يطيح شوية، ومنها حتى الخبز غادي يمشي سخيخن، غادي يسخن من الفوق. صافي غادي ناخذ les burgers ديالي هنايا ketchup، sauce fromage، الكفتة. كيتشوب لا لاحظتوا كمية كثيرة لانهم كاملين تيحماقوا على الكيتشوب، واخا هكاك تنعطيهم حتى des saucières صغيرة فيها عاوتاني sauce de fromage وفيها الكيتشوب، باش هكا اللي بغى يزيد ولا اللي بغى ياكلو مع potatoes ضروري دوك les sauces تيحماقوا عليهم. صافي غادي ناخذ هنايا les burgers ديالي، غادي نجمعهم في هاد les boîtes هادو ديال البرجر. كيف قلت لكم في الاول ديال الفيديو، ان شاء الله غادي نحط لكم فيديو راه مصوراه وغادي نحطو لكم ديال l'emporter، ديال السيد اللي كان تقدم عنده l'emporter. غادي نوريكم دوك les articles اللي عنده والاثمنه. غير هو الاثمنه راه كتختلف البنات، حيت البنات كيسولوني اختي بشحال كتاخدي هذه بشحال هذه. الثمن كيختلف الا كنتي غادي تاخدي la quantité. ملي كتاخدي quantité كثيرة تيكون الثمن ناقص، يعني كل ما خديتي بزاف كل ما غتاخديه رخيص. صافي هنايا potatoes ديالي من بعد ما خرجت من الفران، شوفوا الشكل ديالها كهزها غير شوية حتى سخونة، كتجي على هذا الشكل هذا. صافي غادي نجمعها في les sachets، نرافقها مع les burgers. وبالنسبة للعصير درت لهم هنايا عصير ديال الليمون مع ال fraise. كطلبوا لي البنات ديري لنا العصير، يعني ما كنديرش شي حاجة اللي كندير شي حاجة اللي عاديه، الليمون مع ال fraise، الليمون مع الكاكي، الليمون مع الكيوي، غير fruits والليمون. هنايا طحنت ليهم الليمون، عصير الليمون مع ال fraise. صافي ها هو المنيو ديالي واجد ديال الوليدات، chicken cheeseburger مع ال potatoes مع عصير ديال الليمون وال fraise، وخلاص les saucières ضروري ديال ال fromage، sauce fromage ولا sauce mayonnaise مع الكيتشوب. بالنسبة للثمن البنات، الموني كيس سبق ليا وقلت لكم 160 درهم la semaine، حيت ما كنحسبش للنهار. خاصك تكوني مدخله ولدك ولا بنتك للسيمانه، عندك ربعه ديال les repas في السيمانه، كتخلصي ليه السيمانة ديالو d'avance، يعني كتخلصيني سوا السبت سوا الحد وكتعطيني les coordonnées ديالو، كنتكلف ليه انا بديك السيمانة الجاية الماكلة ديالو. دابا غادي ندوز باش نصاوب les burgers ديال الكبار، les adultes. تقريبا نفس التحضيرات، غير هما زايدين شي حويجات وصافي. هنايا درت sauce de fromage حتى هو حتى في les burgers ديال الكبار ما خدمتش ب la mayonnaise. انا ولات sauce fromage عندي كنخدم بها اكثر من المايونيز. البنات هنا الا لاحظتوا sauce de fromage اللي انا خدامه بها دابا راه ما فيهاش ديك ال poudre KFC. راه ماشي ضروري ديك ال poudre KFC اللي درت انا في sauce de fromage، راه تقدروا تستغناو عليها، تقدري تستغني عليها ولا تقدري تعوضيها بالبودر ديال الثومه مع بودر ديال البصله، حيت راه قلت لكم ديك العطريه اللي شميتوها هي عبارة على مزيج من الثومه بودر والبصله بودر. تقدري تخلطيهم بجوج غادي تعطيك عطريه KFC، نفس المذاق ونفس الريحه. وتقدري تستغني عليهم، راه ماشي ضروري، هما كيعطيو واحد البنه ولكن راه ماشي ضروري. صافي هنايا درت حتى هنايا كريصات ديال الكفتة مشويين هكا فوق ديك شويه، ولكن هي بحال المقله كنشويهم فوق البوطه. ما كنصورش لكم les détails ديال انا كنقرص الكفتة انا كنشويها، انا كنعطيكم داكشي اللي مهم. هنايا غادي ندير واحد هكا دويورات ديال البصله رقاقين من الفوق. ما بغيتش ندير البصله للوليدات حيت كيف قلت لكم ما كيبغيوش داكشي خضر، درتهم غير للكبار هكا دويورات غير شويه، جوج دوارات ويكونوا مقطعين رقاقين باش في الماكلة ما يديرونجيكش داك المذاق ديال البصله. صافي غادي ان شاء الله غادي نحط لكم فيديو ديال البصله crispy لانه طلبتوها ليا، غادي نحطها لكم ان شاء الله في شي فيديو غير نخدم بها ان شاء الله، ندخلها في شي منيو ونصورها لكم. واخا الزيت غالية دابا ولكن ماشي مشكل، حيت عرفتي شنو راه كتهز الزيت، ولكن ماشي مشكل. صافي غادي ندير ال fromage sandwich cheddar. هاد الشيدار هذا تيكون شوية الثمن ديالو زايد على ال fromage sandwich الابيض، ولكن تيكون المذاق ديالو زوين. وفي la sauce de fromage الا خدمتو بهاد الشيدار كتجيكم ديك ال sauce fromage كتجيكم صفرا، الا خدمتي بالفرماج ديال الساندويتش بيض كتجيك بيضة، بحال دابا انا اللي دهنت في les burgers. خادمه بال fromage sandwich العادي، فعطاتني داك la couleur بيض. صافي غادي نزيد عاوتاني هنا من الفوق شوية ديال البصله هكا خضاريه حتى هي مقطعه دويورات، داك العرش الفوقاني ديال البصله خضاريه. غادي نزيد عاوتاني معلقه واحدة اخرى ديال sauce de fromage. هاد البرجر هادي جات مفرمجه كيف كنقولوا، حامره fromage، sauce de fromage، fromage cheddar، وغادي نزيد حتى دوائر ديال fromage mozzarella على هذا الشكل هذا. Fromage mozzarella الا ما لقيتوش زعما ديك الصغيرة اللي كنشري انا وشريتو كبيرة تقدروا تحكوه. انا درت دوائر باش يبان ليا في البرجر ملي كنسدها كيبانوا دوك الدواور ديال fromage mozzarella. هنا ما قنعتنيش 4، زدت وحده عاوتاني درت 5 باش تجي ديك البرجر دايرة gourmand. صافي غادي نسدهم وغادي ندخلهم للفران. شوفوا هنايا انا صوبت واحد 8 عطيتهم لصاحبتي مشات ليفراتهم، وعاد صوبت واحد 10 اخرين commande، ولكن قلبت ليهم المونتاج، درت fromage cheddar هذه درتها من التحت ووريتها لكم حيت جاتني احسن من الاولين. شوفوا الشكل ديال la commande، داك les burgers اللي مشاو في le deuxième voyage قلبت ليهم المونتاج، درت ال fromage sandwich من التحت عاد حطيت فوق الكفتة، جا الديكور ديالها احسن. هنا من بعد ما خرجتها من الفران شوفوا كيفاش كيسيح داك ال fromage cheddar ودوك ال fromage mozzarella حتى هو تيعرق شوية كيهبط، جا الشكل ديالها زوين وحتى المذاق ديالها غزال. شوفوا كيفاش كتجي. كنجمعها في ديك la boîte ديال البرجر ديال بوليستير باش كتبقى دافيه، ماشي سخونة سخونة ولكن ça va دافيه، كتحافظ ليها على السخونيه ديالها. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كان chicken cheese burger مع potatoes مع عصير ديال الشوكولا واللوز. كانت معكم شاف هاشم سكينه. ما تنسونيش من les likes، التعاليق ديالكم، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. ما تنسوش تقولوا لي الصورة كيفاش كتبان لكم والصوت كيفاش كيوصل لكم. بسلام عليكم.